السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس نيميرو 4 بالنسبه لاطاك سور لي فالور اجوتي. درنا ديجا 3 ديال لي زيكزيرسيس، اليوم الرابع وباقيين جوج بالنسبه للتيفيا. بالنسبه لليكزيرسيس ديال اليوم، لي دوني relatives à l'exploitation et l'investissement de la société Magada soumise en matière de la TVA à la déclaration mensuelle. يعني كدير ديكلاراسيون كل شهر و soumise au taux normal ديال 20%. Se présente dans le tableau suivant. عطاونا le tableau اللي كاين هنا. عطاونا les ventes de marchandises, l'acquisition des immobilisations, achat de marchandises, autres charges. عطاونا les montants بالنسبة لجانفيي، بالنسبة لأفريل وبالنسبة لمارس، بالنسبة لجانفيي فيفري ومارس وأفريل. عندنا هنا vente de marchandises، القيمة ديالها هي هادي. l'acquisition des immobilisations، يعني حنا غادي نحسبوا TVA facturée، وهنا غادي نحسبوا TVA récupérable sur immobilisation، وهنا غادي نحسبوا TVA récupérable sur charge. وبالنسبة لهاد لو مونطو ديال لي زوتر شارج في جانفيي، عندنا واحد المونطو ديال 2500 درهم ديال لي فري دي ميسيون اي دو ريبريزونطاسيون. الا مشينا عاوتاني لفيفري، عندنا المونطو ديال لي فونت دو مارشانديز، لاكيزيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون، اشا دو مارشانديز. وبالنسبه لهاد لاشا دو مارشانديز عندنا واحد لا فاكتور اللي عندنا واحد 440,000 درهم دون فاكتور دو مارشانديز ريغلي اون اسبيس، يعني فات 10,000 درهم، فات لو سوي. يعني غادي نشوفوا كيفاش غنتعاملوا مع هاد لي كا. وبالنسبه للاوتر شارج عندنا المونطو ديالهم. الا مشينا لمارس ما عندنا شي حاجه اللي هي بارتيكولير، يعني كلشي عادي. مارس افريل عندنا في لاكيزيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون واحد ليموبيليزاسيون اللي هي فواتور دو توريزم. غنمشيو نشوفوا هاد ليكزيرسيس. قبل ما تشوفوا لا كوريكسيون، قيد ليكزيرسيس ديالك وحاول تجاوب، ابري تبع معنا لا كوريكسيون. بالنسبه لو طرافاي افير، هو غادي نحسبوا لا الكالكول ديال TVA دو ديال جانفيي و فيفري و مارس و افريل، نحسبوا لا TVA دو. دابا نشوفوا لا كوريكسيون. باش نحسبوا لا TVA دو خصنا نحسبوا لا TVA فاكتوري اللي هي TVA اكزيجيبل، يعني كتسمى فاكتوري ولا اكزيجيبل. خاصنا نحسبوا TVA فاكتوري ونحسبوا TVA récupérable sur les immobilisations اللي كاينين في البيلون، و TVA récupérable sur les charges اللي كيكونوا في سي بي سي. سي بون. الا مشينا لجانفيي باش نحسبوا هذا المونطو ديال TVA فاكتوري، كناخذوا المونطو اور تاكس وكنضربوه في 20% كتعطينا هذا المونطو نورمال. الا مشينا لTVA récupérable sur les immobilisations، كناخذ المونطو ديال لي زيموبيليزاسيون، ما عندنا شي كا بارتيكولير، كنضربوه في 20% كتعطينا TVA récupérable على لي زيموبيليزاسيون. مشينا لTVA récupérable sur les charges في المارشانديز، كناخذوا المونطو ديال لي مارشانديز وكنضربوه في 20% وكتعطينا هذا المونطو. قبيله عندنا واحد لا بارتيكوليتي في هذه البلاصه، كناخذوا هذاك المونطو اللي عندنا وكنقصوا ليه المونطو ديال لي فري دو ميسيون اي دو ريبريزونطاسيون. علاش؟ حيت لي فري دو ميسيون اي دو ريسيبسيون ولا ريبريزونطاسيون، هاد لي فري يعني اشنو هما هاد لي فري؟ مثلا ملي كيكون واحد لو ديريكتور ديال لانتربريز وكيمشي في واحد لا ميسيون، يعني كيمشي يقضي واحد الغرض للشركه، كيخلص لي ديبونس، كيخلص ترونسبور، كيخلص لوطيل، كيخلص بزاف ديال الحوايج. لا تيفي على هاد لي شارج، واحد لا شارج، واحد تيفي اللي هي نون ديديكتيبل، يعني اكسكلو دو دروا ديديكسيون من لا لوا. مثلا الفري دو ريسيبسيون، مثلا الشركه كتستقبل واحد الوفد وكتجيب لهم اتاي، كاطو، العصير، المسائل، بزاف ديال الحوايج وكتستقبلهم وكتخلص تيفي على هاد لا ريسيبسيون نو ريكوبيرابل. داكشي علاش كناخذوا المونطو ديال اوتر شارج وكنقصوا منها لي فري دو ميسيون، عاد كنضربوها في 20% باش تعطينا هذا المونطو اللي كنحطوه في TVA récupérable sur charge بالنسبه لاوتر شارج. سي بون. وكنديرو TVA فاكتوري moins récupérable sur charge moins récupérable sur immobilisation et sur charge باش تعطينا TVA due. سي بون. ندوز دابا لفيفري. بالنسبه
تي في فاكتوري ما فيهاش حتى هي شي حاجه اللي هي بارتيكولير. كناخذ المونطو اوغ تاكس كنضربوه في 20% وكنحطوه في بلاصتو. سي بون. بالنسبه للتي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون ثانيه ما عندناش شي حاجه اللي هي بارتيكولير، يعني كناخذ المونطو اوغ تاكس كنضربوه في 20% كنحط المونطو ديالو هنايا. هنا عندنا واحد لا فاكتور اللي هي بي اون اسبيس، يعني كناخذ هاد المونطو اللي كان اوغ تاكس هنايا، واحد المونطو كان اوغ تاكس اللي هو 920,000 وكنقصوا منه هذيك 40,000، حيت هذيك 40,000 خاص نديروها التريتمون ديالها بوحدها، يعني كنحيدوها هنايا وكنضربوها في 20 كتعطينا واحد المونطو ديال التي في. كنجي هنا كندير زائد، انا كندير غير 10,000 ما كنديرش 40,000. علاش؟ حيت كنقولوا ملي il s'agit d'un règlement en espèces d'un facteur dont le montant dépasse، يعني زري واحد لو سوي. هنا ملي كنقولوا راه فات واحد لو سوي، علاش كنقولوا فات واحد لو سوي؟ حيت عندنا في القانون كيقول لك الا درتي لو ريغلومون اون اسبيس عندك الحق في لا تي في ريكوبيرابل غير في 10,000 درهم باغ جور باغ فورنيسور، باغ جور باغ فورنيسور. داكشي علاش كناخذوا غير 10,000 درهم وكنضربوها في 20. هاد 10,000 درهم تي تي سي ماشي اوغ تاكس، يعني 10,000 درهم تي تي سي، وهذه 40,000 راه 40,000 اوغ تاكس. كنشوفوا مثلا يقدر يعطيني راه المونطو ديال سميتو ديال لا ريغلومون اون اسبيس هو مثلا 100,001 مثلا هو 10,001 واني هي راه اوغ تاكس خاص تردها للتي تي سي، يعني الا رديتها للتي تي سي غتلقاها باقي ما وصلتش 10,000 درهم، يعني ما غدير والو. سي بون. هنا يعني هنا نديرو 920,000 ناقص 400 كنضربوها في 20%. ابخي 40,000 كنديروها التريتمون ديالها بوحدها، يعني كنديرو 10,000 درهم في 20% وكتعطينا التي في اللي كنحطوها هنايا. بالنسبه اوتر شارج ما عندنا شي حاجه اللي بارتيكولير، يعني كناخذ المونطو اوغ تاكس وكنضربوه في 20%. ابري باش نحسبوا تي في 2 هي تي في فاكتوري موان ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون موان ريكوبيرابل سور شارج، هاد جوج. كنمشيو لمارس. المارس ما عندنا شي حاجه اللي هي بارتيكولير في مارس. كناخذوا لي مونطو اوغ تاكس، كناخذوا المونطو اوغ تاكس كنضربوه في 20%، اوغ تاكس في 20%، لوغ تاكس في 20%، لوغ تاكس في 20%. كتعطينا هاد لي مونطو اللي كاينين هنا، كتعطينا هاد لي مونطو اللي كاينين هنا. وكنديرو عاوتاني تي في فاكتوري موان ريكوبيرابل وكتعطينا لا مونطو ديال التي في دو. كنمشيو لافريل. في افريل بالنسبه لي فوند ما عندنا شي حاجه اللي هي بارتيكولير، يعني ما عندنا شي حاجه اللي هي اكزونيري ولا شي حاجه اللي هي نو امبوزابل، اللي باقا نشوفو ان شاء الله دي زيكزامبل. هنا عندنا نورمال بالنسبه للتي في فاكتوري، يعني كناخذ لو مونطو اوغ تاكس كنضربوه في 20% كتعطينا هاد المونطو. هنا عندنا واحد لا فواتور دو توريزم اللي القيمه ديالها 160,000 160,000، يعني كناخذ هذاك المونطو اوغ تاكس وكنحيدو منه 160,000. علاش كنحيدو 160,000؟ حيت لو فواتور دو توريزم ملي كنشوفها تي في نو ريكوبيرابل، يعني ما عندهاش لو دروا ديال لا ديدكسيون، ما عندهاش لا دروا ديدكسيون. يعني ملي كنلقى فواتور دو توريزم راه التي في ديالها ما كترجعش، كتخلصها وكتمشي ديفينيتيف، يعني مكاينش ترجع لها التي في. يعني كنديرو المونطو اوغ تاكس، كنديرو هنا المونطو اوغ تاكس كنقصو منه القيمه ديال لا فواتور دو توريزم، عاد كنضربوه في 20% وكتعطينا هاد المونطو. ابخي كنحسب هادو نورمال، يعني كناخدو المونطو اوغ تاكس في 20%، المونطو اوغ تاكس في 20%. ابخي باش نحسب تي في 2 كنمشي كندير تي في فاكتوري موان ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون موان ريكوبيرابل سور شارج، هاد جوج يعني مارشانديز اي اوتر شارج، وكتعطيني تي في 2 ديال افريل. هكا نكون ساليت الطابلو ديالي وجاوبت مزيان، وكنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الاكزرسيس. الا استفدتوا معنا ما تنساوش ديروا ابوني باش يوصلكم ديما الجديد، واهم حاجه هي بارطاجيو مع اصحابكم باش كلشي يستافد. بون كوراج، والله يعاونكم. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.